Bonjour tout le monde, ومرحبا بكم. Je me présente, je suis Malek Bena, la directrice de la start-up Yami. Comme vous savez, on fait des pizzas. On va commencer par les présentations. Je vous présente Toufik Cheroum, qui est mon assistant personnel. ما شاء الله عليك مدام ملاك. كيما على بالكم انا ومدام ملاك عشره قديمه، ايه يا حسراه. شوفي مدام ملاك، واحد الخطره ملي جيتك المطار كنت بالماروتي كتنوض تصب. Merci Toufik. Je vous présente aussi Tarek, qui est mon frère et qui va s'occuper du marketing. Tarek, s'il te plaît. Ouais. Donc voilà, moi c'est Tarek et c'est la première fois que je débarque en Algérie. Je vous dis un truc les gars, moi je suis chaud, je suis partant pour le travail, boulot boulot. Madame Malek m'a forcé à porter le costard, je me suis dit aïe aïe aïe, fais gaffe Tariq, va falloir que tu mouilles la chemise, la vie de ma mère. Alors l'équipe, il s'agit du bled, l'Algérie, à fond la caisse les gars, on tout tri. Tarek, on n'est pas dans l'improvisé, on travaille. Mais réagissent même pas là. Mais c'est pas possible, regarde-moi ça. En tout cas, vous pouvez m'appeler Recta, c'est tout pour moi. بيبلي يبغي بلاده. On enchaîne avec le recrutement. واش درتو؟ أه bon مدام ملاك، عندنا عمي عليك حلاوي. عامي عليك كيف سيدي او. ايه دركا بصح انت كحلاوي اللقب تاعك. ايه خلاص اسيدي على بالي، وانت حاب تخلعها ولا واش؟ L'agent de sécurité. Ok. كي نهضر معاها بالعربيه تفهم؟ Oui, bien sûr نفهم. لا مدام معاك مدير الامن، البق ما يزغدش بوك ما يدخلش. وعندنا بدرا فركي. La femme de ménage. Ok. نسيق مره واحده في خطوه غير لا راح ولا fin travail، ماشي نتوما توسخوا وانا يديا يطيبوا. خلاص بدرا. ايه خلاص خلاص، ايه اني نعرفهم كاع يبداو هكا بالفرنسي، هو الوسخ داير الظل مدودين. Katia Zloufi, service marketing. صافي نخدم معاك هكذا انايا. لا لا، service marketing. Mloum Rizqi, équipe finance. Professionnel، ما نسحق لا calculatrice لا machine، بعيني برك دينار ما يطيح. Ok. Bon, comme vous savez, رانا فتحنا كاع les pizzerias تاعنا au niveau national، وهذه c'est la prochaine à Alger لازم نفتحوها، donc j'espère que رانا واجدين. Oui madame, bien واش sûr. درتو؟ احكوا لي. Recrutement, ça y est, tout est réglé، رانا واجدين؟ هذه خطيك، انا كنت راح نحكي لك انت قاطعتيني قبيله. شوفي عندنا الخدامين، ال livreur، ال serveur، وزيد بيتزاري، وكاع راهم واجدين مدام. Nesrine, c'est toi la gérante, c'est toi qui es responsable de tout. Bien sûr madame. T'es sûre? Oui. Ok, je peux compter sur toi. Oui, bien sûr. Ah, ok, parfait. Enfin, j'espère. Eh les roueurs, vous avez une cigarette? اه ça y est. Gabo, cigarette. Non. او بدا بالطلبه تاعو. Oui توفيق. كيف هذه هي 20 minutes؟ ساعة جازت والخدامين ما كاش. كيف البيتزا حبس على جاك، حاب تهبلني. شوف شوف، écoute-moi attentivement. انا دوك اذا عيطت لي la directrice نقولها كاع واش كاين وتحمل مسؤوليتك. Et pour te dire بلاصتك كيف اللعب. صح؟ Fais-le le plus vite possible. C'est pas possible. باينه مليحه هذه، على بالك قال لك واحد 3 ايام وياكلوا فينا باطل. انا عندي 3 ايام ما كليتش، راني مازافي باش ناكل حتى نشبع. هاد ال prix pizzaiolo بولولو ما يجيكش. اي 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 اه صاحبي انك تشوف. ماناش نبانو ولا؟ واش كاين؟ واش جيتو ديروا؟ ايه la chaîne كيف la chaîne، هيا روح l'arrière، روح l'arrière، دير la chaîne. واش من la chaîne ودي؟ شوف انها سن sac à dos داخلين ندوشوا، ها رايحين ناكلوا. انت واش دخلك يا اخي؟ انت جيت دوكا واني الاول، انا راح لله. كيف انت الاول واسمه؟ دوك كنت مليح. سبحان الله، كيف الاول؟ حتى وين كنت ناس ملاح يا انا راجل. صليت جيت لقيتك لهنا. ألو. لقيتني لهنا كيف؟ لا لا، مدام انا قبل ملاك. ما يقدروا نامو. Ça va لاباس؟ كنت هنا. الحمد لله. عباك شو تالمو جبت لك خدامين يحبوا الخدمه، راهم مدابزين شكون يلحق الاول. والله ها شو اسمه؟ ودينا البليسوني قبلك، حاب تهبلني. سلموا على دحمان. انا نقول لك صليت وجيت انت تقول لي صباح. انا جابوا انستغرام كليكا وكنت هنا يا اخو. بلاصتي هذه محمد. سمعتي مدام؟ صح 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 صح. دوك نتضاربوا على جال morceau بيتزا. انا نتضارب انا. إيه، انا جيت قبلك. خلاص c'est bon c'est bon، حبسوا علينا. صح جايين تاكلوا الفال ياك؟ واش رايكم تولوا كل يوم تجوا تاكلوا الفال ونزيدوكم دراهم فوقها؟ دوكا راك تهدر مليح، هدي هدره شابه. مليح صح. نسيت ما عرفتكمش بروحي، معكم توفيق المدعو تيفو، المسؤول على الخدامين في هذه البيتزيريا. وانا معك فريد، parabole، ديمو، الشبكه، كل شيء، انترنت. الله يبارك، متشرفين بك. هي شوف، خصني واحد يسربي وواحد يطيب البيتزا. كيف تحكي على بيتزا بلا ما تشاورني؟ شبيه هذا؟ Monsieur Pizza en personne، 7 سنين بيتزا carrée، 3 سنين متقبه، 4 سنين مقروط ومحاجب بالخميس والجمعه، وزيد كارونتيطا. مليح مليح. وانا نقدر نديبانيك، ها نقدر نديبانيك serveur. تساعدك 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 bien. شوف، malgré ال CV تاعكم ما هو له. لا لا لا، هو كيفاش ما هو؟ معليش، واش رايكم ندخلكم تخدموا بصح 30%؟ ولا 30% لا، لقيتها انايا. اه شوف انت. انا جاب لي ربي مليحة 30%. تا كي يعطينا 7 وينحي 30% بزوج، تبقى لنا 5 صافيه. تسمى 5 ملايين salaire. الله يربح. الله يربح. الله يربح. هي. هاي يا سيدي، مرحبا بكم، هاي تفضلوا تفضلوا. الاول، لا لا. كي صليت الفجر لقيتك هنا. لا لا، انا جيت هنا واقف، سبحان الله. شوف. تفضل تفضل تفضل. سلموا على دحمان. Tarek. Tarek. Ouais. Laisse-moi passer, s'il te plaît. لا لا، ما تجوش. انا قلت كي نحط البالي ولا في خطوة ما كاش اللي يجوز. Aïe aïe aïe, je vais péter un plomb, la vie de ma mère, je vais péter un plomb. Qu'est-ce qu'il a dit؟ T'écoutes؟ ما فهمتش، ما نخدموش؟ راني نخدم. هاكا نخدمو؟ نحبسو؟ لا لا، ما تحبسيش، انت ici وهو là-bas وخدموا. Tu vois, ici, là-bas. Bref, واش درت لي مع la publicité؟ Donc en fait voilà, j'ai tout mis sur la page, l'article y compris l'itinéraire, et bienvenue chez Nesrine, bon appétit. Chez نسرين؟ كيف هذه chez نسرين؟ تكوبي لي l'appétit. انايا انا مولات شركه، على بالك؟ هي تخدم لعندي نسرين. واش دخلك انت في هذه نسرين؟ إيه، واش دخلك؟ راسك خشين. شتي، ايه نستحق دير لي ma biographie au complet, toute ma vie à moi et non pas نسرين. نسرين تخدم عندي، c'est moi la boss. Mais d'accord, fallait mettre Malak, t'as raison frangine, d'accord, je vais mettre. يلا. T'inquiète, c'est la directrice ma gueule. Hey, je vais appeler Yema tout à l'heure, hein. Je vais tout partager, hein. Ça va يلا. buzzer, والله. Hey, tout à l'heure, je vais appeler Yema, hein. Je vais lui Go. dire, والله, on va buzzer. Ouais. شفتها، حنا يعطونا في الصرف وما يدخلوا في الملاير. يا وسعي خاطرك برك، واش déjà اليوم اللي بداو؟ عرفتي واش كاين ولا واش؟ قال لك جاو الغاشي وال buzz ال buzz. على حسب الفرنسي لهم يهضروها، جاب لي ربي راح يخلصونا بالاورو. Lilou, t'as pas de cigarette؟ خوها كارو ما عندوش، يقول لي نخلصوا بالاورو. ايه دوك نخلصوا بالاورو، مليح. Elle est obligée de placer à chaque fois un truc, elle m'énerve, la vie de ma mère. مدودين. Je me présente, Nesrine, la gérante de cette pizzeria. Donc, je vais être un peu bref avec vous à cause du retard qu'on a eu et tout. و les clients راهم يستناو فينا برا. هنا donc قولوا لي شوية على l'expérience تاعكم، واش خدمتوا؟ Bon، نعرفك انا بالخدامين الجدد تاعنا. عندنا فريد، عنده beaucoup plus expérience تاع terrain، الله يبارك. انا fort في les démos. لا لا لا، قصدو زعما démonstration تاع terrain، زعما كمل، فهمها، كمل. كش ما خليتنا نكملوا. ما خلاص، لا علينا، صح. وعندنا ناني، ناني حياته كاملة بيتزا. انا نقول لكم يعطيكم الصحه، اسمع، الخير كي يجي يجي ضربه واحده. فرحت بصاحبي، لقيته مسكين ميت بالشر كيما الباب ومع الفال وكذا ولات. لا لا، قصدو زعما جا باش البيتزا باش انا هنا نحكي لها بالحق. انا شوفي، انا مليح في ال carré. Pardon، carré؟ لا لا، قصدو زعما carré في الخدمة تاعو، sérieux sérieux. Ah d'accord. Veuillez m'excuser دقيقة. Oui madame ملاك. انا ندخلو في المشترية. D'accord, merci. صحة، bye. Bon، مرحبا بكم. ناني، تلقى كلشي في la cuisine، حاجة ما تخصك. فريد، راح تكون معايا، on va accueillir les clients parce que جاينا des clients بالطبع و l'accueil لازم يكون في المستوى مدام. مادموزيل. مادموزيل، تسمى انا. وشنو تسمى انت؟ انا اللي نغني لك في عرسك. خلعتني يا. ما تخليش، ندير لك سومه معقوله. ان شاء الله يا ربي، ميرسي. تسمى تغني تاني؟ ايه، عندي كرسي ستايف نهبلك. الله يبارك، d'accord، ان شاء الله يا ربي. Donc انت je vous invite تبعوا توفيق باه يعطيكم la tenue de staff ونبداو على بركة الله. ان شاء الله. ايه، هذه restaurant chic هذه. اسمع، على بالك باللي راح نخلصونا fort. آه، امن امن، اللي مشبح من برا وش حوالو من الداخل. ايوا استنى تشوف، شتو هادي؟ هاي تجيك صغيرة ماما. نلبس انا XXXL. هذه XL تاع تجيك normal fausse taille. اسمع اخي، سمعتها واش قالت لك؟ قالت لك انا نغني لها في عرسها، انا ولا مراتي. ايه نديروا لك entretien ولا شفناك مليح على والو سيدي مرحبا بك. مريقله هيا تشاو تشاو. سلم على دحمان. ما عندوش العفسة هذيك، ما كانش. اسمع entretien كيما تاع قبيل. ايه entretien معناتها يسيوك، يشوفوا الكوزي، يشوفوا القرجومه تاعك حنت يديها. يا ولدي هذا والله غير يخدموا برك، ماشي كيف يخدمونا دركا. على بالي بلي نغني لهم العرس. ولو كان يقبلوك تولي عندك زوج خلصات، تخلص على الغنى وتخلص على كي تسوي. كوزي هذا شوف نعيط لهم عيطه سطايفي نهبلهم. انا واقي نبدا. نبدا. هيا روح روح، اني هنا. عسلامة، soyez les bienvenus. Merci madame. الله عايشك. Veuillez patienter un instant. Quoi ce niveau madame؟ Farid. Hein؟ Farid. Un moment. Voici nos premiers clients. شوف لهم طابلة شابة. Voilà. ضياف هذو. عميتي مرحبا بكم، مرحبا بكم. هبكم انا les invités تاعنا نستقبلهم بالغنى، فاهم؟ بالغنى باش اسمع تشوف هذه بالشاوي. اسمع تشوف واش يقول الفال المسعودة. Normalement هذه فيها تزغريت هذه. Appelez un médecin. Non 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 non، c'est un problème de gamme، ماهيش مقعده ودنها على حساب la gamme ديالو. هو juste راني جاي parce que هو يغني juste. Vous êtes médecin؟ واش دخلك في ال médecin؟ C'est pas problème médical، c'est un problème musical. تبع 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 دوك شوي musicien. C'est bon، هاي فطنت. هاي تشوفي مدام بلا قلبك عندك problème في ودنيك، لازم تشوفي العمامي يبلاسي لك détecteur تعرفي la gamme اللي راكي تدوري فيها، parce que هو كان juste madame. هاي يا جماعة تفضل. Non merci. Ça suffit خويا العزيز. يا راجل صحتكم. هاي دبر راسكم معاه. واش يا جماعة؟ تتفضلوا نجيب لكم لهنا كيما تحبوا. تو لازم لكم عيطه كلاسيك تاع واسمو. من صراحة راكم خالعيني، راكم طيحوا كي الدبان. خلاص دوك ما بقاتش pizzeria ولات polyclinique هادي. هيا هيا هنا، هيا هنا كيما الطابلو. هيا نستعفى شوية، انا نعرف واحدة هكذا مات. هيا والسيد ما دار والو، هذا استخبار صرعتي. لو كان غنى اغنية ولا كيف هذا من الله. Alors là surtout pas. نعم خو. جيب لنا قلعه ما اكسبيريت l'essence اللي هي يا خو، ما بغاش. سلم على دحمان خو. Ça va شوية هكذا؟ ناني. ناني. بسم الله بسم الله. S'il te plaît. حكم بلاصتي. لا بصح لازم تنوضي، كيفاش نحكم بلاصتك وانت قاعدة؟ لا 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 ناني فهمني، حبيت نقول لك حكم بلاصتي ما بيد ما reprenez دوكا. هذيك باينة ماشي حتى تقوليها لي، هنا رجال تنوض من الطابلة وتقلع لك في وجهك، حتى تسقسيني هذيك باينة. ما خصني نتكل عليك les clients تخليهمش يستناو. خسارة خسارة عليك، أنا نقول لك يتعجن ويتقب الزيتون. تكسرش كاع راسك، كنتي normalement دوك تروبوزي des départs volontaires تحبسي كاع الخدمة normalement. إن شاء الله. Allez. Ounani, franchement, on a énormément de chance de les avoir. Pizzaiolo تاعنا, il a fait sa formation en Italie. Le serveur تاعنا, c'est un spécialiste de la communication. Là, je vais manger, j'ai faim, frère. Là, je vais manger, j'ai faim. اهدر معاه هذا، اهدر معاه. واش خصك؟ La méga. Méga دير dégâts، ضرب بال carré و démarre. هريسه مايونيز كيتشوب. هذا ويشم برك ما ياكلش هذا. L'événement تاع اليوم d'ailleurs جانا واحد الغاشي، tout ça parce que يعرفوهم, ils ont une très très bonne réputation, en plus c'est des gens sérieux. الله يبارك madame، ça fait plaisir. عييت انا على بالك، انا عييت فيها بركة. بصح بالعقل يا فريد، اليوم premier jour يا خو. لا لا نقول لك اعطيني double journée اليوم. خلاص ساهل، جماعة بالعقل يرحم والديكم، كاين الخير كاع تاكلوا. هاي تاكل او تاكلوا كل تاكلوا كل. حنا nous sommes une société معروفة au niveau national، نخدموا beaucoup plus l'événement، parfois مع les artistes، parfois مع les médecins. Parfois مع les sportifs. Ça fait 5 ans حنا حاكمين le marché. عندنا des bons clients يحبوا la qualité madame. وقول لي انتم حارين normal. اصحاب الديمين. يسمعوك، روح روح. زوج قهاوي بوكليك بها. خلاص، زوج قهويه وبعد معات مزهر. اناني ثلاثة حارين وثلاثة normal. S'il vous plaît, si vous avez un bon service وتبازيونا على la qualité نخدموا معاكم ان شاء الله، parce que اسمنا في اللعب madame و réputation تاعنا s'il vous plaît. Sinon اذا تشوفي روحك فيها risque, c'est pas la peine. ما كاين aucun risque. الحاجة اللي نقدر نضمنها لك, c'est qu'on fait la meilleure pizza du territoire national. ادي هديه. جات حارة جات. ايا. جات حارة. شكون demanda tisane تاع النعناع؟ بالعقل بالعقل خو، اعطينو الهريسه من تم. اسمع، اللوبيا بقات؟ لا، خلاص اللوبيا. ما كاش، خلاص. خلاص خلاص حبيبنا. ايا بعد بعد. Oui, Madame Malek. Oui, il y a beaucoup de monde. Plutôt choc. بالعقل خاوتي، كاين الخير، كاع تاكلوا وما تنساوش تسلموا على دحمان. Bonjour monsieur. Bonjour madame. هذه بعثها لك ناني وقال لك ذوقي الفال. كيما قالت لي نسرين، il est vraiment très carré. Voilà. مدام، على حسب واش راني نشوف ماشي غير هو اللي carré، حتى البيتزا تاعو carrée. ديها لي ديها. Madame, s'il vous plaît، نقدر ندوق شوية معليش؟ Bien sûr. صح، ميرسي، صح. بنينه ولا بنينه، jamais دقت une pâte كيما هادي مدام. بنينه، bien sûr بنينه، قلت لك c'est la meilleure qualité de pizza. برك la forme مازال ما ديسيديناش la forme finale, ça va dépendre des clients. Alors هكا نقدر نديرو un marché. Par rapport البنه ما عندي ما نقول، شنو la forme ما عجبتنيش. Y a aucun souci, la forme نخدمو لك la forme اللي حبيت. Merci madame، تفضلي. تزيد؟ Non madame, merci. Voilà ma carte visite، تقدري تعيطي لي à tout moment وفيها خير ان شاء الله. ان شاء الله. Merci. Merci à vous. Bonne fin de journée. Également. Yes! Tariq, il faut que j'appelle Yemma! C'est génial! الحمد لله مدام، الحمد لله. Ça y est, tu peux reprendre le boulot. روحي روحي، bien sûr روحي. الو نسرين، جوزي لي ناني قدامك، جوزيه لي جوزيه لي. D'accord, un instant. Nani! Nani! حطها double تيس وسلم على دحمان. نعم. هاك. شكون؟ La directrice. واش تحق عندها؟ شوف. Oui madame, mes respects de matin، واش هاي جملتكم؟ Oui madame، انا نسمع فيك. واش كاين؟ بيتزا اللي طيبتها، ايه وش بيها؟ نزيدو نشوف une forme de pizza كيما هكا carrée يسموكم حاوز. لا لا مدام، هذيك خفيفة تاع تقليعه برك، هذا ما كان. Le creux, le creux madame، باش تنحو le creux. Allô؟ Oui madame, oui, ونقدر ندير كتر madame. La prochaine fois ندير لك بيتزا 3D، في la bordure تاع الفروماج يكونوا فيها les boutons végétal وتمشي ب télécommande madame. بصح ماشي وحديه، واحد ما يكذبش، c'est un travail collectif madame. وكان تشوفي نسرين كيفاش وقفت ما تقدريش تتخيلي، وكان وحده خاف بلاصتها طيح تتغاشى. ايه justement، قول لها هو eh bien، قول لها eh bien فاطمة الي. شش، تحب تحرقني. OK madame، صح. ايه. نسرين، c'est annulé. شنو annulé؟ بيتزا carrée. بيتزا carrée اللي annulée، مش عرسك، عرسك مازال مش عليك. بصح نوصيكم يا جماعة غير تنسيستي، قالت لي قول لهم بلي البيتزا يويو ديالي لازم يخلوه يروبوزي يكونسونطري، ما يديرولوش la pression، و s'il faut même كي يكون يعجن يديروا له المساج. D'accord، وهاد البيتزا يولو اللي تشكر فيه، est-ce que من غير البيتزا carrée يعرف يدير la végétarienne, poulet crème fraîche؟ شنو ما يسلمش على دحمان واش صرالو يولي غير يطرش. واش كنت ندير في l'Italie انا 3 سنين تما؟ كنت vacances. كنت نتعلم من عند حاج باولو والحاجة باولا. راني نقول لك يد تعجن ويد ترابي في الفرماج ونغزو في الزيتون، نغمزلو يتبيكا وحده. ايه مالا نقدروا نبداو. شنو كاينه حاجة؟ Les clients نقولوا لهم باللي حكاية البيتزا carrée خلاصت. OK، وانت les clients لازم نعرفوا كيف نهضروا معاهم. نهضروا معاه هضره في المستوى. ها هو، واذا المستوى هذاك اللي خلعتني به غير ما كان له. تسمى ما فيهاش المستوى ولا كيفاه؟ انا كان وين تربيت؟ انا تربيت في الدوار، هذا تربى في الطليان صح. انا تربيت في الدوار عند الحاج الساسي والحاجة الساسيه، علموني الطلعة ب la gauche و la droite الرجل بها. اسمعي شوية، اسمعي. Non non non. Test برك، test برك. ويا ارباحي. اسمع، كيما حاوزتها حاوزهم، وشنو طلع في la gamme do dièse؟ جيبهم برا. ويا Pourquoi moi ça n'arrive qu'à moi؟ Qu'est-ce que j'ai fait au bon Dieu؟ علاش؟ واش نعاود هذه la seringue؟ روحوا تروحوا. اسمع، هادو ما خليهم عليه. من اليوم وطلع البيتزا carrée ما كاش. او اي و راني نقول لكم هذه بيتزا carrée درناها للفال برك. C'est bon؟ Donc ما نقدرش نقعد معاكم ب 1500 و 1000 راك، كل واحد يجي يخلص. سلمت على دحمان؟ سلمت عليه. تفضل باطل من عندي. سلمت على دحمان؟ سلمت عليه. تكذب انت، خلص. صافي يا 26 اكتوبر 2055 ولي نعطي لك الصوف ان شاء الله. صح. بدرة، بدرة، حطي البيدون. ارواحي، استعفي، ريحي. قاعدة. كنتي حابة تذوقي الفال، ذوقي الفال واعطيني رايك. خيرك يا ربي. بدرة بدرة، هكا ما نقدرش ن concentrer. ماكش تشوف بلي رانا occupés؟ عاود فولك لاتي في la réception، روحي تمسحيه. ايه تبان لك ولا دايرين الاجتماع؟ مالك معليش تردي البيدون كيما كان. Oui bien sûr، ذوقي ذوقي. جوز مرحبا، ارواح ريح، ذوق الفال واعطيني رايك. يا مدام ديك البنه بيتزا وعليها الكلام. مدام بيتزا carrée كيما هذه بلي كروفات ما نبدلهاش. ها هو والله غير راني فرحانة اليوم، ربحت عليكم. والله يا مدام غير انت يا ناس مليح بزاف، malgré كيحطوا عليك article، بصح انا والله ما غاضين الحالة. واش من article؟ يحطوا عليك باللي انت عاودي سنة سادسة. ما قريتها هذه. يا حسرة، راجلي كاع على بالها. انا واش ضحكني كيف تخوك في راسك هنايا في الطلاسه في سنة خامسة. شكون قال لك؟ طارق، c'est quoi cette histoire d'article؟ واش من l'article اللي دارو طارق؟ ياك انت قلتي له دير كاع les informations، en plus دار les 3 numéros تاعك sur la page.